Bonjour, bonjour. Alors, on va attendre un petit peu avant de commencer le live. Le temps que les gens arrivent. Voilà. Et ben voilà, ça commence. Bonjour Mohsin. Bonjour Selma. Mina. Bonjour toi. Fatem Zahra, bonjour à toi aussi. Voilà, bah Asma. Et bah merci beaucoup Asma. Je te fais un gros bisou. Et voilà, voilà. Bon, bonjour Sheima, Soumeya, bonjour à toi aussi. Hello Sana. Alors, Driss, coucou Driss. Alors, qui درتي مع رمضان؟ Ramadan Karim. Oh, Nathalie, Ramadan Karim, Nathalie, merci beaucoup. Ramadan Karim, Mubarak Saïd, Aïna Kamlin. Le Ramadan cette année il est assez spécial, hein. كنحسوا برمضان différent. Je sais pas pour vous, mais en tout cas pour ma part كنحس بكثر ديال la spiritualité, plus de sérénité, plus de piété. Donc voilà, voilà. Amine, Nassim, merci beaucoup. معنا Nassim, un grand artiste Souera pour les gens qui le connaissent. Bravo Nassim. Et voilà, bah j'espère il a chez Hitfekom Mashouto. C'est pas que je l'ignore, c'est juste que j'ai pas vu le commentaire. Coucou Zineb. Voilà, alors comment ça se passe pour vous? Confinement مزيان كلشي بخير وعلى خير كلشي ساد عليه في الدار. Voilà, bah écoutez, c'est comme ça, on n'y peut rien, hein. On fait avec. ناخدو le côté positif du confinement مع رمضان باش نديرو لو فيد شويه، كل واحد في راسو، كل واحد il se recentre. On se recentre sur nous-mêmes, sur le plus important. Voilà. Ramadan Karim, Nihal, et à toi aussi Touria, coucou. Dans un petit moment, on va commencer à rentrer dans le vif du sujet. غنهضروا على les taches pigmentaires، على واحد الحل جديد اللي كاين، لا بزاف ديال الحويجات concernant les taches. غير مازال ما بغيتش نبدا alors que مازال ما كاينش، enfin ماشي ما كاينش بزاف الناس، il y a quand même du monde, pas mal de monde, hein. Mais je me dis que le maximum, comme ça on en profite, comme ça tout le monde en profite de ces informations. Ah, merci beaucoup Nassim, merci, mais c'est la vérité, والله la صوت كوير. حنان coucou, Ramadan Karim. Mariam, à toi aussi, Ramadan Karim. Jihan, merci beaucoup, c'est toi qui es adorable. Et ben voilà, bon bah on y va, hein. يلا ندخلوا في le vif du sujet. دونك غنهضروا في الموضوع ديال اليوم على لي تاش بيغمونتير. سمحوا لي ما غاديش نحاول ما غنردش دابا على التعاليق ديالكم باسكو غادي نكون كونسونطري مع لو سوجي، دونك ما نقدرش نبدا نقرا اون باراليل. اي على لا فان دو لايف ان شاء الله الا كانوا شي حويجات ما واضحينش ولا كانوا دي بيتيت كيسيون، ديك الساعه نقدروا جو بوغي لي بروندر ونجاوب عليهم على لا فان دو لايف. D'accord? Donc voilà, على بركة الله نبداو دابا دو مانيير بلو فورميل. رمضان كريم، رمضان مبارك سعيد عليكم كاملين بصحة والعافية وراحة البال surtout. Et pour les musulmans et pour les non musulmans et pour les autres الناس اللي من ديانات اخرى، ميرسي انكم كتقاسموا معنا الاجواء ديال رمضان.
فوالا. بور لو كونفينمون حتى هو بون كونفينمون، بون كوراج، الله يعاوننا كاملين ان شاء الله باش نبقاو بصحيحتنا بور كون بيس نو ديكونفيني دون با لونطون. جوستومون نصبروا شويه باش نخرجوا دقه وحده ان شاء الله مزيانين. اي سي اون بروفيتي جوستومون دو سو كونفينمون، ان الواحد جالس في الدار وما تيشوفش بزاف ديال الاشعه ديال الشمس، باش نقدروا نتحكموا في البقع السوداء، حيت هذا المشكل كاين بزاف الناس اللي كيعانيو منه. دايوغ رجال وعيالات، ماشي غير العيالات اللي عندهم، حتى رجال تيقيسوهم البقع السوداء. و سوفون كنقولوا فينا هو الوقت وكنخرج الشمس وكيتزادوا عليا وداك الشيء. الوغ جوستومون هذا هو الوقيته فين نبداو لو تريتمون وفين نولفوه، باسكو سي ان ريتوال اللي خصو يتولف يدخل في الراس. اون فوا كيولفو الواحد صافي كيولي كيجي عادي. الوغ البقع السوداء شنو هما؟ البقع السوداء فيهم بزاف ديال الانواع، ما غنهضرش على الاخرين اللي ما عندهمش علاقه بلا ميلانين، حيت كاين بزاف ديال الانواع. كاين البقع اللي عندهم علاقه بلا ميلانين هما اللي غنهضر عليهم دابا، الاخرين الا بغيتو نهضروا عليهم في موضوع اخر ان شاء الله. الوغ البقع اللي عندهم علاقه بلا ميلانين عندهم بزاف ديال الاسباب. شنو هما الاسباب اللي كيخليو البقع يبانوا؟ كاين سبب اللي رئيسي واللي متداول هو لي تاش هرمونال. دونك كاين بزاف ديال العيالات اللي كيبانوا ليهم في الوقيته ديال الحمل، ولكن لي تاش هرمونال راه يقدروا يبانوا واخا اون دور دون غروسيس، واخا المراه ما حاملاش يقدر يجيها ان تروبل هرمونال ويتخربقوا لها ولا يكونوا دي كيس وكيعطيو بقع سوداء. ودايوغ هاد لي تاش اللي كتكون عندهم علاقه بلي زورمون كنلاحظوا بزاف بانهم في الوقيته ديال العاده الشهريه ولا في الوقيته ديال الاباضه كيبانوا لينا دكنين غامقين اكثر من اليامات الاخرين ديال لو سيكل. فوالا. وكاين لي تاش اللي عندهم علاقه مع كنقولوا ليبر بيغمونطاسيون بوست انفلاماتوار، بحال ما كيكون واحد الالتهاب ومورا داك الالتهاب كيخلي بلاصتو كحله. الوغ في هاد لي زيبر بيغمونطاسيون بوست انفلاماتوار غادي ندخلوا بزاف، غادي ندخلوا مثلا الحكان ديال الوجه، تنحكوا وجهنا تنجرحوا تتكون بحال التهاب تتبرى بلاصتو كحله، ولا مثلا تقشير. لا دونك واحد اللي كيدير بيلين يقدر يبرالو كحل، ولا لا ديرمابغازيون حتى هي كتقدر دار الا ما دارتش في ظروف ملائمه ولا البشره كانت اللون ديالها سمراء كتقدر تعطي لي تاش. كاين لي ماسك ديال الدار. دونك بحال دابا غنقولوا غنديروا شي حاجه طبيعيه فيها الحامض ولا فيها الخوخ ولا فيها الليمون ولا جو سي با موا ولا فيها الحلبه، وهذاك لو ماسك اللي درناه واخا طبيعي عطانا اون ايريتاسيون، اي دون سو كالا غادي يقدر يعطي ليبر بيغمونطاسيون بوست انفلاماتوار. شنو كاين اخر؟ كاين ليبر بيغمونطاسيون بوست انفلاماتوار اللي تقدر تجي مع اون كريم. باغ اكزومبل درت اون كريم ولا ان اكران ولا شي برودوي اللي مثلا ما جاش الواحد مع وجهه عطاه التهاب وخلى بلاصتو كحله. دونك اون غرو زعما باش نلخصوا الامور، لي زيبر بيغمونطاسيون بوست انفلاماتوار هما اي حاجه اللي سواء كتقشر البشره سواء كتجرحها سواء كتخلي فيها واحد الحموريه كثيره اللي كترجع بالكحوليه من بعد. وكاين لي طاش اللي كيجيو مع الشمس اللي كيتسموا هادو عاوتاني ديال الشمس فيهم جوج انواع. كاينه لا فوتوسنسيبيليتي ولا لي مالادي اللي عندهم علاقه بلا فوتوسنسيبيليتي، وحتى هادو غادي نعطي عليهم غير نبدا، ولكن ماشي هما الموضوع ديالنا في هاد لو لايف. الوغ هادوك لي تاش اللي عندهم علاقه مع لا فوتوسنسيبيليتي الى الواحد لاحظهم كتكون واحد الحموريه في هاد البليصه هادي او بارتيكولير، ديك الحموريه وقت ما تعرض واحد للشمس من مع المده كتبدا كتكحل. الوغ في هذه الحاله من الاحسن الواحد ما يحاولش كاع انه يدير ان برودوي دي بيغمونطون، يمشي مباشره عند الطبيب ديالو، لان هذيك الحموريه اللي كتولي كحوليه من بعد كتخبع حوايج اخرين اللي عندهم علاقه باعضاء باطنيه. فوالا. وكاين لو سولاي عاوتاني قلنا لا فوتوسنسيبيليتي، وكاين لا سور اكسبوزيسيون سولاي. باغ اكزومبل خرج عطيتو وجه للشمس ما حميتوش من الاشعه، وفي هذه الدرجات بعض الناس كيكحل ليهم، سورتو الناس اللي كيكونوا خدامين في الشمس بزاف ولا الناس اللي كيديروا لا نافيت، الناس اللي ما كيديروش الوقايه. دونك فوالا كيكحل ليهم وجههم. فوالا. اي بي لي تاش حنا غادي نهضروا باغ اكزومبل على هاد لي تاش كيفاش غنداويوهم. كاين بزاف ديال لي تكنيك. ها هي دابا عطيتكم واحد الملخص صغير لان لي تاش راه بحر. دونك هاد الملخص بلوز باش كنهضروا على لي تاش
نقولوا دابا هاهما السون لا، دابا السون لا هاد لي طاش اش غنديروا لهم عاوتاني، كيفاش غنديروا لهم؟ كاين بزاف ديال الطرق. كاين الطرق اللي باغ اكزومبل اللي غادي يداوي في دارو، كاين اللي غيبغي يمشي يدير ميزوثيرابي، كاين اللي يبغي يدير اشعه، بغيف يا بليزيور تكنيك عاوتاني دو تريتمون. الوغ في هاد اللايف غادي نهضر اسينسيلمون على لو تريتمون على ميزون لكل واحد يداوي في دارو، اللي عنده دي تاش بساط ساهلين واللي يقدر يتحكم فيهم بوحديتو. دونك هاد لي طاش كيفاش غادي نعالجوهم في الدار؟ دونك اول حاجه خصنا نفكروا فيها منين نبغيو نداوي لي طاش هي الوقايه من الاشعه ديال الشمس. دونك الوقايه كدوز بليكران سولير اللي كنديروه كل ساعتين في الدار، خارجين ما خارجينش، لانه راه الاشعه كلهم ماشي غير الا خرجنا للزنقه، راه حتى الاشعه ديال التليفون، ديال الاورديناتور، ديال لا تيلي، ديال البولات ديال الضوء، هادو كلهم كيقدروا يخليو البقعات تزاد. دونك لو بروميير بيليي كيف قلنا الركيزه الاساسيه باش نعالجوا اون طاش هي اننا نديروا الوقايه ديالنا والكميه الكافيه ديال ليكران، سيتادير قد هكا من هنا لهنا ديال ليكران اون ايطال الوجه كامل، و كنعاودوه كل ساعتين. فوالا. سينو حاجه اخرى ملي كنبغيو نتحكموا في لي طاش كيخصنا شي حوايج في التغذيه ديالنا وفي الدويات نردوا منهم البال. بحال دابا كنعرفوا بانه لي ميديكامون انتي انفلاماتوار مضادات الالتهاب الا كان الواحد كياخذهم يقدروا يزيدوا لي طاش. دونك هاد لي زانتي انفلاماتوار كاين الحالات اللي ضروريه خصنا نستعملوهم وكيكون باستشاره ديال الطبيب ومع الوقايه من الشمس. في هذه الحاله ما عندناش خيار كنديروهم. ولكن الواحد يبدا ياخذ لانتي انفلاماتوار غير هكاك هيد صراحه ترشقات له نو، ماشي. كاين الحريق ديال الريغل ناخذ انتي انفلاماتوار، كاين الحريق ديال الراس ناخذ انتي انفلاماتوار، الحريق ديال الظهر ناخذ انتي انفلاماتوار، نو. كنفكروا بعدا داك الالم اللي عندنا واش كيستحق انني ناخذ عليه مضاد للالتهاب ولا لا، و اي سورتو كنعرف بانه راه غادي يكونوا عواقب وبانه خصني نحمي راسي من الاشعه ديال الشمس من بعد. في الماكله كاين الكرفس اي سورتو دابا مع رمضان كنعرفوا بانه لو سيلري الي تري فوتوسنسيبيليزون. سي فغي الكرافس عندهم المزايا ديالهم وبزاف ديال الحويجات، وكاين اللي كيعجبوا المذاق ديالهم. بون ما نهضروش على الكرافس لانهم سي فغي لا فالور نوتريسيونيل ديالهم الي لا سي ان رياليتي اللي ما غنكروهاش، ولكن خصنا نكونوا عارفين بانه الكرافس عندهم كيزيدوا لا فوتوسنسيبيليتي، كيولي الواحد كيتفاعل اكثر مع الشمس. دونك الناس اللي عندهم البقع من الاحسن يتفاداوهم. دونك كاينين حويجات اخرين بحال البسباس، بحال الحوايج اللي حامضين بزاف ولكن ماشي بحال النسبه ديال الكرفس. اي بي كاين المشروبات الغازيه بصفه عامه اي سورتو اللي فيهم لا كينين، واحد الماده ديال لا كينين حتى هي كتزيد لا فوتوسنسيبيليتي وكيولي الواحد كيتفاعل مع الشمس اكثر وداك البقع كيتغلقوا. دونك فوالا. الوغ كتسمعوني؟ Voilà, parce que j'ai vu quelque part كيقولوا الصوت مشى مي نو. فوالا تري بيان بارفي، سمحوا لي. دونك المشروبات اللي فيهم لا كينين بحال ا تيتر ديكزامبل لو شويبس تونيك، سي اون بواسون اللي فيها لا كينين واللي كتقدر تزيدنا المشكل ديال لي طاش. كاينين دوطخ بواسون مي في المغرب انا شويبس تونيك بوحدها هي اللي عرفت. فوالا. دونك ردينا البال من التغذيه، درنا الوقايه من الاشعه ديال الشمس، درنا الاحتياطات الكافيه اننا ما تنخرجوش في الوقيته ديال ما بين 11 و 4. بغيت المهم داك الاحتياطات كاملين اللي عارفينه. دابا ندوزو العلاج. باغ اكزومبل هذا لو تريتمون هذا اللي بغيت نهضر لكم عليه اللي هو لانتي بيغمون ديال الاوسيرين. الوغ سي ان برودوي اللي اكتشفتو هذه تقريبا واحد 3 شهور حتى 4 شهور، سيتي ان ديسمبر جانفي. اي سي ان برودوي اللي عجبني بزاف، غادي نهضر لكم عليه اون طونك كتجربه ديالي اون طونك ميدسان مع هذا لو برودوي. دونك في الاول اشاك فوا كنقولوا ان نوفو برودوي وهذا بون يفو فوار واش عطي ليفيكاسيتي ديالو ولا لا. on part du principe انه مادام كيتباع ومادام خارج الا عطي ليفيكاسيتي ديالو انه عطي المفعول، ولكن واش داك المفعول بديك الدرجه اللي حنا كنتسناوها. اي بي خدمت به
et j'étais très satisfaite. D'abord, je vous donne vraiment un témoignage qui est objectif ديال plusieurs patientes et surtout دابا اللي كتجي لي لبالي سي اون باسيونت اللي نهار بديت معها لو تريتمون كانت كتقول لي دكتور ما كنحملش نشوف راسي في المرايه، ما كنحملش نعري وجهي، ما كنحملش نخرج، ما كنحملش نتلاقى مع الناس. دونك هذا الشيء كله زعما كتقولوا لا باسيونت وبسبب هاد البقع اللي عندها بسبب لي تاش. اي بي بدينا لو تريتمون قلنا الي اون فا يالي اون فا ديماري وغنبداو هاد لو تريتمون وغنرفعوا التحدي. اي با هاد السيده هاد لا باسيونت من بعد 2 ديال الاسابيع كنت فرحانه وعطاها فريمون ان تري بون ريزولتا. تفتحوا مزيان دوك البقع ومن بعد 3 شهور البقع بحال كنا كنكذبوا ان فيت فريمون. دونك مشاو سيدة رجعات ليها الثقه في راسها، رجعات كتخرج، رجعات كتلاقى مع الناس. اي فريمون كان عندي واحد الاحساس سبيسيال زعما فريمون عجبني الحال بزاف باسكو كنقول بيسك سورتو كو ملي كيكون الواحد استعمل بزاف ديال لي برودوي وتا حاجه ما صلحتلو، حتى حاجه ما جاتو مع البشره ديالو، ها الحاجه اللي كتردها له كتحمر، ها الحاجه اللي كتقشر، ها البشره اللي حساسه ما كتستحمل والو. دونك فريمون دي فوا كنلقاو راسنا في دي سيتوياسيون اللي بحال اللي مكتفين. دونك بغينا نديرو لو تريتمون مي ما لقينا ما نديرو. اي لا افيك هاد لا موليكول هادي حلت لينا شي بيبان اللي كانوا مسدودين علينا بلي برودوي الاخرين. Voilà, donc ça c'est mon expérience avec le produit. Alors les arguments اللي قنعوني في le produit اللي هذا l'anti-pigment, le principe actif اللي فيه هو le thiamidol. Alors هذا le thiamidol خدموا عليه bien sûr le laboratoire 10 سنين هما في البحوث وداك الشيء باش وصلوا le brevet. Bref, je vous épargne les détails techniques, mais ce qui m'a séduit فيه هو انه تقدر تستعملو مرا حامله، تقدر تستعملو اللي عندها البشره الحساسه، يقدر يستعملو راجل، نقدروا نستعملوه في الصيف، نقدروا نستعملوه في الشتاء. سيتادير ما عنديش دوك القيود اللي كيحبسوني باغ اكزامبل نقول ما نديرش هاد لو تياميدول، هاد لا موليكول ما نخدمش بها في الصيف، ولا هاد السيده بيتيت تكون حامله ما نقدرش نديرو. لا نو، حتى حاجه ما كتزيرني، دوك القيود ما كاينينش. اي دون سو كالا منين ما تيكونوش القيود كيخليونا كيعطيونا ديك لا ليبرتي، كيعطيونا لو لوازير دو تريتي في جميع الفصول، واي واحد جا نقدر نبدا معاه لو تريتمون بلا ما نفكر ونقول غيكونوا اعراض جانبيه، غيكونوا عواقب، كيفاش غادي نتحكموا فيهم. فوالا دونك لو بروتوكول اللي خدمت به في هاد لو برودوي هذا وعطاني نتيجه مزيانه. دونك نهضر لكم بعدا على لي برودوي ديال لا غام. فيها لانتي بيغمون لو سيروم ديو، كاين لانتي بيغمون لا كريم دو جور خلي فيها ان اس بي اف 30 دونك هادي مزيانه، وكاين لانتي بيغمون لا كريم دو نوي، وكاين لانتي بيغمون لو سبوت كوريكتور اللي كيتحط اونيكمون فوق لا طاش بحال ملي كتكون اون طاش سيبلي صغيره، داكشي الاخر كنخدموا به على الوجه كامل. دونك فوالا لو بروتوكول كيفاش كنديرو لانتي بيغمون لو سيروم ديو في الصباح وفي الليل على الوجه كامل. كنزيدو فوق منه في الصباح لانتي بيغمون لا كريم دو جور افيك لو اس بي اف 30. وردوا لبالكم واخا فيها ان اس بي اف 30 راه ماشي اكران سولير، كنديروها هي وكنزيدو فوق منها ليكران ديالنا. باغ اكزامبل نقدروا نديرو اوسيرين لو دراي تاتش، دونك توشي ساك اللي ما تيخليش الوجه يتعلق وتيبري. اي بي لو سوار كنعاودو نديرو لانتي بيغمون لو سيروم ديو هو الاول على الوجه كامل، اي فوق منه لانتي بيغمون لا كريم دو نوي. فوالا هادو ملي كنكونوا بغينا نعالجو الوجه كامل نردوا البال ما نفوتوش 4 المرات. وفيت 4 المرات ليفيكاسيتي ديال لو برودوي كتكون الا استعملناه 4 المرات في النهار، باسكو اللي كيقول غيديروا مره واحده وصافي ولا ندير غير ديال الليل ولا ندير غير ديال الصباح ما كيعطينيش ان ريزولتا مزيان. لا جو بارل زعما اوبجيكتيفمون on est très déçu ملي كتكون لابليكاسيون مره ولا جوج. باغ كونطخ منين كنديروه فريمون سولون لو بروتوكول 4 ديال المرات في النهار كيبداو لي ريزولتا كيبانوا لينا على 2 سيمين، في 2 الاسابيع كيبداو كيبانوا لي ريزولتا. اي بوي
في 3 شهور كنكونوا تحكمنا مزيان في دوك لي طاش، حتى الا ما حيدناهمش 100% كنكونوا نقصناهم كونسيديرابلمون. كيبان لينا واحد الفرق. الواحد ملي كيصور راسو في جي زيرو كيعاود يصور راسو من بعد 3 شهور كيبان ليه واحد الفرق. ملي كيبان لينا هذا الفرق كيشجعنا اننا نكملوا لو تريتمون واننا نزيدوا في لو بروسيسوس. واخا ما وصلناش ديك 100% اللي بغينا في 3 شهور غنوصلوها من بعد 6 شهور ولا من بعد 9 شهور. المهم المده الكافيه، ولكن كنعرفوا راسنا باننا راحنا غاديين في الطريق السليم. اللي عجبني اوسي في هذا لو برودوي هذا في لانتي بيغمون ديال اوسيرين ا باز دو تياميدول، سي كو منين كنبغيو نقطعوه ما كنخافوش انه يعاودوا يرجعوا داك لي طاش بحال اللي كانوا. دونك كيخلينا اننا نتحكموا فيهم ا لون تيرم. فوالا دونك سي بور سا كو جي ايتي سيدويت. اي بوي كاين الغسيل بيان سور، راه هضرت لكم على لو بروتوكول، هضرنا على ليكران، هضرنا على لي كريم. ما نساوش بيان سور اننا بلوتو خصنا نغسلو وجهنا في الصباح وفي الليل بيان سور قبل ما نديرو لو برودوي، باسكو كنحطوه على اون بو نت، اون بو propre. Voilà, donc je récapitule كيفاش كنستعملوا لو برودوي. وشنو سميت لو برودوي؟ سميتو انتي بيغمون. كاين لو سيرام ديو، كاين لا كريم دو جور اي كاين لا كريم دو نوي اللي غنستعملوا في لو بروتوكول انتي تاش في الاول، ولا لو سبوت كوريكتور بحال واحد كوريكتور بلوتو واحد بحال ان بتي ستيلو اللي كيتحط فوق لي تاش. دونك كيفاش غادي نديرو لو برودوي ديالنا؟ دونك كنفيقو الصباح كنغسلو وجهنا باغ اكزومبل غنديرو لو اوسيرين لو جيل نيتوايون. دونك on reste sur Eucérine parce qu'on est Eucérine aujourd'hui, on est avec eux. Donc le gel nettoyant Eucérine qui n'assèche pas, ما تنشفش la peau, donc c'est une bonne chose. موراه كندير لو سيرام ديو. لو سيرام فيه جوج ديال لي بومب، دونك كنتاكد انني تكيت على لي بومب بجوج وخديت لو برودوي من جوج جوايع، حيت فيه لاسيد هيالورونيك من جهه وفيه لو تياميدول من الجهه الاخرى. دونك تنديرو على الوجه كامل. اون فوا درتو على الوجه كامل غنتسنى واحد دقيقه ولا جوج ميم با غير لو طون انه يشرب، وكنزيد فوق منه لانتي بيغمون لا كريم دو جور اس بي اف 30. دونك درتها واخا فيها لي اس بي اف 30 كيف تنقولوا هذه غير وقايه سوبليمونتير، مي راه سي با ان ايكران. دونك فوق منه بيسك درت جوج ديال لي كوش، دونك لو سيرام بلس لا كريم، فوق منه ما نزيد ان ايكران توشي سيك باش ما يتعلقليش ديك الشي في وجهي. دونك غنديروا لو توشي سيك ولا لو دراي تاتش ديال اوسيرين. هاد ليكران كنبدا نعاودو كل ساعتين. ما نحتاجش نغسل وجهي، ما نحتاجش كون جو دي ما نحتاجش نغسل وجهي ستادير ما نحتاجش ندير ان جيل باش نبدا نعاود ليكران، ستادير واحد فوق الاخر فوق الاخر. اي بوي كنغسلو وجهنا ملي كنبغيو نتوضاو مثلا، ولا الا توسخنا ولا عرقنا وبغينا نشلو بالماء، مي سي سورتو لو دو ان جينيرال هو علاش كنحتاجو نغسلو وجهنا بزاف في النهار. دونك في هذه الحاله هذه كنديرو غير الماء. اي بوي راه الا بقى لو برودوي على وجهنا واحد ساعتين ولا 3 سوايع سي با غراف، ديك الساعه واخا نتوضاو ما يمشيش ليفي ديالو، كنعاودو غير ليكران. لو سوار كنغسلو عاوتاني الوجه مزيان. اي بوي كنديرو لو سيروم ديو عاوتاني على الوجه كامل وفوق منه لا كريم دو نوي. فوالا دونك سي ان ريتوال اللي غادي نديروه كل نهار. هادشي بالنسبه للناس اللي بغاو يغسلوا بلوتو اللي بغاو سمحوا لي اللي بغاو يعالجوا وجههم كامل، اللي عندهم تيبان لهم ان تانتان، تيبان لهم دي تاش ان بو بارتو اي تو. اما بالنسبه للناس اللي عندهم غير بقيعه وحده، اون تاش مثلا وحيده هنا ولا وحيده هنا، يقدروا يديروا لها هي هذاك لو سبوت كوريكتور 4 نوبات في النهار. جانسيس توجور على 4، دونك 4 المرات et bien sûr l'écran. Voilà. Ceci dit, le traitement anti-tache, c'est un traitement اللي خصو النفس طويل، اللي خصو الصبر، اللي خصو شي احتياطات بحال ما نحكوش وجهنا، ما نمشيوش للحمام. وي جو سي صعيب هاد ما نمشيوش للحمام سورتو عندنا حنا المغاربه، ولكن سي كوم سا باسكو الحراره وباسكو الحكان وبزاف ديال الحوايج اللي كيخليو لي طاش يتزادوا، سورتو ملي تيكونوا دوك لي طاش فاسكولير، تيكونوا واحد العريقات تحت الجلد اللي مع لا طاش ملي كيمشيو للحمام مع الحراره كيزيدوا يعرضوا، دونك كيزيدوا لي طاش يبانوا اكثر. بغيت هادو زعما احتياطات اللي عندنا ما نديرو ليهم، وهذوك لي طاش عاوتاني فاسكولير هذوك نهضروا عليهم اباخ. دونك لا اوني فريمون في لي طاش نو فاسكولير. فوالا دونك كيف قلنا النفس طويل،
صبر ما نمشوش للحمام ما نحكوش وجهنا ليكران يدار حتى في الدار واخا ما خارجينش كل ساعتين كميه كثيره ديال ليكران سيتادير لو توب ديال ليكران خصو يتقاضى على الشهر الا كيبقى عندنا اكثر من شهر صافي دير راه الكميه اللي كنديرو قليله بزاف اي نرفضوا البال من الكرافس من لي زانتي انفلاماتوار من لا كينين من لا بيلول سيتادير حبوب منع الحمل وكاع الدويات ديال لي زورمون الا كان يمكن لينا نتفاداوهم ولا نديرو شي وقايه اخرى من على قبل منع الحمل يكون مزيان من غير لا بيلول فوالا عرفتي من قبل وانا كنهضر دونك اي مو سامبل كانني قلت كل شيء ولكن دابا جو في بروندر لي كيسيون غادي نشوف التعاليق ونشوف لي كيسيون كم سا يكون عندنا شويه ديال الاخذ والرد جو بونس كو سا سرا ان بو بلو برودكتيف فوالا alors لاتيفا الى ممكن تكتبي لي برودوي اللي نستعملو alors داكور جو لي ميتري في الاخر ديال لو لايف غنكتبوهم في اون كومونتير دونك كم سا لي جون اللي بغاو يشوفوهم efficace إكرام كتقول est-ce que c'est efficace pour les taches d'acné oui c'est efficace pour les cicatrices d'acné ولكن les cicatrices d'acné اللي بقاو كحل ماشي الحفيرات الحفيره الا بقات ما غيحيدهاش هذا البرودوي كيحيدها الا بقات لا تاش كحله alors Sousou Méziani et le soleil plus la voiture plus le travail et ben Sousou tout ça on peut le faire ونديرو l'écran ديالنا tout simplement كل ساعتين l'écran يتعاود وصافي ونخدمو ونديرو كلشي اللي خصنا نديروه. Alors, Zamzami Mohamed, oui, c'est un bon produit. Oui, c'est un bon produit, en effet. Alors, Selma, juste pour le visage, sinon pour le dos. Alors, le produit, Selma, normalement, c'est pour le visage. Après, une intibrité direct sur le dos, tu peux. C'est juste que la surface du dos qui est bzef. Donc, le produit, mais si financièrement tu peux, oui, pourquoi pas. Alors, Sarah, quel type de tâche pouvez-vous expliquer un peu? Alors, il faut juste revoir le début du live, Sarah. Donc, j'ai parlé des taches pigmentaires. Donc, c'est les taches avec un dépôt de mélanine. Qu'elles soient dermiques, qu'elles soient épidermiques, donc toutes catégories confondues. Certes que les taches épidermiques vont répondre très très bien, ou donc on va dire qu'on a un excellent résultat. Par contre, les taches qui sont au niveau du derme, un éclaircissement, je ne vous garantis pas complètement parce que les taches qui sont au niveau du derme تكونوا très profonde وشويه صعب باش يتحيدوا donc je sais pas est-ce que j'ai répondu à ta question est-ce que c'est par rapport à ça est-ce que c'est taches dermiques ou épidermiques sinon le produit يقدر يصلح les taches hormonales يقدر يصلح les taches qui sont provoquées par le soleil oui un petit peu tout type de taches voilà Myriam Morad oui alors oui c'est un produit qui est compatible avec la grossesse اللي تقدر تستعملو المراه الحامله. Voilà, Huyam. Oh, coucou Huyam. Oui, c'est vrai que la gamme est top et toi tu es encore plus top. Vraiment, je t'adore beaucoup Huyam. C'est, je sais pas, il y a un petit feeling qui est passé entre nous et je suis vraiment ravie de te trouver ici sur le live. Voilà. Alors, واش ممكن ناخذ هذا لو تريتمون واخا كناخذ دواء هرمونال ولا حتى يتسالى لو تريتمون هرمونال نو بوركوا با زعما تقدر كوثر تمشي ان باراليل ديري لو تريتمون ديالك واخا كتاخدي لو تريتمون هرمونال دو توت فاسون اللي نقص من لي طاش مزيان. الوغ ريتاج تاعها واش افيكاس النمش باش نتفاهموا عليها من دابا النمش راه ما تيحيدش سي هيريديتير لي زيفيليد كنلقاوهم في لا فامي ما غيحيدوش كومبليتوم باغ كونطخ نقدروا نستعملوا لهم هاد لو برودوي الا بغيناهم يتفتحوا واحد شويه اي سورتو ما يبقاوش تيلصقوا الميشه تلصق مع الميشه تلصق مع الميشه وتعطيو بحال ان اسبي دو تاش كومباكت تيبقاو مفرقين ولا كولور ديالهم تتبان كلير فوالا. Ceci dit, c'est un avis personnel, moi j'adore les michettes, je trouve que c'est très joli. Alors Nadia, catégorie prière d'écrire la routine, oui je le ferai en description sur un commentaire. Rachida, pour les taches de rousseur, ben voilà, je viens d'en parler là tout de suite.
الوغ زينب زنوبه كتقول لي انا متبعه معاك وعندي مشكل ديال لي زورمال. ايكوت زينب طون بروبليم بيرسو اون لو ريغلو كابيني، ما كاينلاش نهضر لك عليه قدام الناس كاملين باسكو هذه كتبقى حاله خاصه ديالك. دونك دابا مع لو كونفينمون جو سوبوز ما تقدريش تخرجي، اتصلي بيا في لو كابيني اي اون ديسكوترا امبلومون دو تو سا ونحلوا المشكل الا كاين. فوالا حبيبات تحت العين. الوغ سيما علوي شو ديزولي سي با لو سوجي دو لايف، ما بغيتش نكون اور سوجي. دونك حبيبات ديال العين نهضروا عليهم نوبه اخرى ان شاء الله سي تو بيرمي. الوغ زاهره وي انت البشره ديالك حساسه وكتحمر لك، وي نورمالمون هاد لو برودوي كيجي مع الناس اللي عندهم بشره حساسه ما كيأثرش عليهم، دونك ما كاينش مشكل. الوغ هند اوريك. Voilà, oui Hind, c'est un produit que vous pouvez utiliser en étant enceinte. Donc l'autorisation de mise sur le marché ديال le produit كتعطي بانه المرأة الحامل تقدر تستعمله. Donc voilà. Alors Esma, oui pour la peau hypersensible. D'ailleurs oui, donc tu es sur la gamme placentaire, ça veut dire que ta peau est très très sensible. Alors il a quand la peau juste sensible, il n'y a pas de problème. Par contre il a quand un eczéma ou une irritation, dans ce cas là الواحد ما يديروش منه لراسو حتى يستشير مع لو ميدسان ديالو، باسكو اون بو اللي فيها الاكزيما عاوتاني راه شحال الحوايج ما غاديش تقدر تستحملهم. مي باغ كونطخ الا كانت بشره ما فيها لا اكزيما لا حتى شي حاجه ولكن حساسه واحد شويه، يا با دو بروبليم باسكو فيه لاسيد هيالورونيك جوستومون كي فا ابيزي كي فا هيدراتي، دونك كتبقى البشره مغذيه ومرطبه اي اون ميم طون كنحاربوا لي تاش. La gamme anti-pigment complète très efficace. Oui Soumeya, elle est très très efficace. La gamme au complet, enfin quand on dit au complet, c'est-à-dire les 4 applications. C'est important de rester sur les 4 applications par jour. Jehan Almandour. Non, même pour les anciennes tâches, pas uniquement pour les tâches récentes, même des tâches qui sont assez anciennes. D'ailleurs, ma patiente, elle avait des tâches très très anciennes, et كثر من 5 سنين ولا 6 سنين وهي كتعاني معاهم. Et alhamdoulilah avec le produit قدرنا نتحكموا فيهم au bout de 3 mois. Donc oui, même pour des tâches anciennes, on peut l'utiliser. Ceci dit, ما كنقول لكمش بانه راه غنديروا اليوم وغدا غتبان لنا النتيجه. خصنا على الاقل بعدا اسبوعين 2 سيمانات متابعين كيبدا كيبان لو ريزولتا فيهم، اي ابري كنكملوا حتى يبان لينا صافي بركه. اي ديك الساعه اون فوا فوالا تيان ابري باسكو في لا غام كاين ان اكران ان اكران اللي فيه لو تياميدول. ابري ملي نكونوا سالينا لو تريتمون ديالنا مثلا وبغينا ندوزو غير لو رولي، نقدروا ما نديروش لي برودوي كاملين ونديروا ليكران ديالنا افيك لو تياميدول اللي فيه ديك لا موليكول اللي كاين حتى هو في لا ميم غام. اي دون سكالا كيكون هو لو رولي، وكيبدا الواحد كيديروا واحد 4 نوبات في النهار باش يحافظ على النتيجه اللي وصلها بلو تريتمون، وما يعاودوش يبانوا دوك لي تاش وما يعاودوش يغمقوا. دونك فوالا نقدروا نديروا لو رولي بالاكران بوحديتو في هذه الحاله، لانه جو سي كو لو تريتمون يكوت enfin c'est pas que هذا يكوت cher de manière générale. les traitements ديال لا بو les traitements ديال لي تاش كلهم تكون التكلفه ديالهم غاليه. دونك كاين اللي ما كيقدرش يبقى عليهم دائما. دونك فوالا كنداويو بلو تريتمون كومبلي حتى نوصلوا لنتيجه مرضيه، اي ابري نقدروا نديروا لو رولي ديك الساعه بالاكران avec le thiamidol. زاهره شنو اللي ما فهمتيش اخيتي نعاود نشرحوا لك بالعربيه حيت نورمالمون زعما حاولت نهضر بكل شيء. دونك نعاود لك. دونك بالعربيه كنغسلوا وجهنا الصباح، كنديروا السيروم هو الاول ونزيدوا فوق منه ليكران ديال لا كريم دو جور اللي واخا كنلقاو فيها الانديس ديال 30 ولكن راه ماشي اكران هذاك، كنديروها ونديروا فوق منها ليكران. ليكران هو الكريم الواقي ديال الشمس. هذاك الكريم الواقي ديال الشمس كنعاودوه كل ساعتين. دونك حتى كتغرب الشمس في الليل تنغسلوا وجهنا عاوتاني بلو جيل ديال اوسيرين بالصابون الغسول ديال اوسيرين، ومن بعد كنديروا عاوتاني السيروم ونديروا فوق منه لا كريم ديال الليل الكريم ديال الليل،
وصافي. دونك غنكونوا درنا هذا المنتوج هذا اللي فيه هذه الماده ديال التاميدول اللي غادي تعاوننا على البقع 4 النوبات. دونك في الصباح درناها 2 مرات لان درنا سيروم ودرنا فوق منه لا كريم، وفي الليل عاوتاني درناها 2 نوبات بلوتو، درنا سيروم وعاودنا فوق منه لا كريم ديال الليل. دونك دائما المجموع خصني 4 المرات اللي هذه الماده ديال التاميدول تحط لي فوق وجهي. دونك وكنبداو كنديروا الواقي ديال الشمس. بالنسبه للناس اللي عندهم بقعه وحده مثلا وما بغاوش يديروا لو بروتوكول كامل، ما بغاوش يديروا هاد المنتوجات على وجههم كامل، كياخذوا هذاك واحد لو سبوت كوريكتور، واحد ان برودوي اللي فيه بحال ستيلو وكيتحط ديك الساعه غير فوق البقعه وكيتحط 4 المرات غير فوق ديك لاطاش. وبيان سور راه خصنا الوقايه من الشمس، واخا درنا غير هذيك فوق لاطاش، هذيك لاطاش راه خصنا نحميو راسنا 4 المرات بلوتو كل ساعتين من الاشعه ديال الشمس بالكريم الواقي. فوالا زهيره، نتمنى نكون جاوبتك وفهمتيني، وإلا كانت شي حاجه اللي مازال ما بايناش عاودي سوليني ونجاوبك. وي مون اكزاكتومون. دونك الا كنديروا لو تريتمون وحنا ما كنديروش الوقايه من الاشعه ديال الشمس راه بحال اللي ما درنا والو، زعما راه ما غتبان ليناش النتيجه. ولا الا كنديروه نهار ونساوه يومين ومره نديروه 2 ما كنحترموش ديك 4 المرات، بيان سور ما غيبان ليناش المفعول. ولكن الا التزمنا بالوقايه وبالبرودوي كنديروه بالطريقه اللي كيف خصها تكون، هذا راه ضروري غادي يبان لينا واحد النتيجه، ضروري ما تبان. امينه بيزو. خديجة alors خرجت لك اوسيرين لا غام اوسيرين. اي با ميرسي بوكو خديجة. ها هي فوالا سيدا جات وداويتها بهاد لو برودوي هذا والاشباه. دونك فوالا شكرا خديجة. ويام اي با فوالا بيزو ا توا. الوغ كوثر لي فوتو ديالهم راه كاينين في لاباج ديال اوسيرين، جو بونس غير غتدخلي لاباج غتلقاهم. ماريا بور لي سيرن اسكيا ان برودوي افيكاس. ماريا عافاك سمحي لي بزاف، غير ما بغيتش نكون اور سوجي لانه لو تيم ديال اليوم ماشي هو لي سيرن. دونك باش نبقاو في لي تاش بيغمونتير نقدروا نهضروا على لي سيرن نوبه اخرى ان شاء الله. نوال bah merci beaucoup pour ton témoignage. Ima, eh ben moi aussi je t'aime Ouma, merci beaucoup. Benti, est-ce qu'elle peut l'utiliser pour une peau grasse et sensible? Oui, c'est très possible de l'utiliser pour une peau grasse et sensible. Rita Shtaha, oui, je travaille malgré le confinement. Je suis au cabinet. Les cas اللي نقدر نحل معاهم المشكل في التليفون راه غنعطيهم لي كونسين شنو يديروا، والناس اللي ضروري ما خصهم يجيو كتكون شي حاجه اللي خصني نشوفها بعيني ولا شي حاجه مستعجله انا كاينه، انا موجوده. الوغ امينه قالت لي خديت كراكني ما خرجش ليا لو ريزولطا اللي كنت بغيت، واش واخا نديرو جو سي ما عرفتكش امينه على شنو كتهضري، واش كتهضري دابا على الحبوب ولا على لي طاش ديال الحبوب؟ دونك ما فهمتش السؤال ديالك مزيان، دونك ما نقدرش نجاوبك عليه. Pour tache de brûlure, Zina Benchkron, oui, on peut l'utiliser sur une tache de brûlure sur la main, à condition bien sûr تكون ديك لا طاش بعدا باريون، ماشي الحرقه تكون جديده حتى تبرى، اي بي خص ديك لا طاش تكون بيغمونطي، تكون كحله. ابخي الا كانت مكمشه ولا اون كيلويد ولا طالعه راه بيان سور ما غيدير فيها والو، ولكن الا كانت لابو باريه مزيان وبقات غير ديك الكحوليه وي تقدر ديرو اي سا دون ان بون ريزولتا. Fatem Zahra Ibrahimi, alors tu me dis que tu as besoin d'une réponse. Alors c'est juste que je trouve pas la question Fatem Zahra. Donc عاودي حطيها لي ونجاوبك عليها. Jihan, alors pour les rides. Alors là encore je suis désolée, je veux pas être hors sujet. عاوتاني دخلنا في les rides, غادي ندخلوا في واحد البحر. On fera si vous voulez un autre live ونهضروا على les rides en long et en large. Shaima Sbar, est-ce qu'on peut l'utiliser? Oui, c'est possible, Shaima, on peut l'utiliser en même temps qu'un traitement d'acné.
Alors Safa, est-ce que le traitement est aussi efficace pour les rides? La vérité, ça va. Je veux pas te dire de conneries, je veux pas te dire de bêtises. ما عرفتش واش efficace les rides ولا لا. En tout cas هو ما مصوبش les rides. ديك بالنسبه لاسيد هيالورونيك اللي فيه باش يرطب، حنا كنعرفوا بان سي فري لاسيد هيالورونيك كيعاون على لي غيد، ولكن واش هاد لو برودوي هذا يحيدهم ولا لا ما عرفتش. ولكن جو نو بونس با باسكو ماشي زعما ما مصوبش على هاد الاساس. كاينين لي برودوي الاخرين بحال لي هيالورون فيلر اي تو اللي سبيسيالمون كونسو بور لي غيد. Alors, Fatem Zahra, eczéma au niveau du cou et après le traitement il reste des taches. Wesh islah pour les enlever. Oui, Fatem Zahra, islah pour les enlever. تقدري تديريهم, il n'y a pas de problème. Bon, les amis, je pense نحبسوا لو لايف. بارك علينا الاذان دابا. et puis قررت مع رمضان نكون اسيدوز نصلي صلاتي بوقتها فريمون مع الاذان. اي دونك فوالا نهاركم مبروك، رمضان مبارك سعيد، بالصحه والعافيه والهدايه وبزاف ديال لي بون شوز. اي تري تري بيانتو ان شاء الله نديرو ان اوتر لايف الا بغيتي ونهضروا فيه على مواضيع اخرين. فوالا وإلا بغيتو لي تاش نقدروا نعاودوا نهضروا عليهم الا كاين دي كيسيون اللي مازال ما جاوبناش عليهم. اون بو ريبروندر ان شاء الله كون فو فولي. فوالا السلام عليكم، تشاو تشاو.